السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ واش تعاودوا؟ اللي واحد الحاجة كي قلتها déjà، واحد الجمله: ما دمت في المغرب فلا تستغرب. ايوا على هادوك اللي تيتبرعوا بالدم، عرفتي دابا راه السبيطارات غيتبرعوا. دابا اغلبية دوك اللي تبرعوا بالدم، داك الدم غيولي غيتخزن في السبيطار وغيبدا يتباع ويتشرى فيه. هادشي راه معروف جدا، اقسم بالله راه معروف هادشي. غتولي داك الناس اللي تبرعات بالدم، دوك اللعابه وكل شيء، واللي تبرعوا في طنجه وفي الدار البيضاء وفي مراكش، داكشي كلشي غيولي يتخزن في السبيطار ويبدا يتباع ويتشرى. وزارة الصحة درتي لاباس دابا، ايوا لقيتو الضربه. الله يعطينا وجهكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. والقوات المساعده، فين كان الوالي تاع مراكش والعمده تاع مراكش؟ دابا الناس تطلب المساعدة والاغاثه في مولاي ابراهيم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ودابا دوك النصابه تاع اليوتيوب تاع الزروالي وهادوك عاولوا دابا صيفطوا لينا باش نعاونوا الناس. خدموا عقلكم، ما تصيفطوش دوك النصابه، سيروا برجليكم لتماك اللي بيتعاونوهم، سيروا برجليكم بيتعاونوا، سيروا برجليكم وعطوا من جيبكم اليوم هما direct. اما باش بحال هادشي اللي دايرين دابا في دوزيام والرباط، تكتبوا لكم من تحت الكود، اش التقواديت هذا؟ على المغرب ما عندوش الفلوس، هذاك المدخول تاع الدولة وهذا ما كاينش. ياك يامات كورونا الصندوق تخوى الكورونا، نسيت، عوضوها بهذوك 6000 ريال ديال الماكينة الكمامة والزيت تاع المازوت. فين كان اخنوش ملياردير؟ اخنوش وبن جلون. لما ما بقاتش، حسبي الله نعم الوكيل فيكم، حسبي الله نعم الوكيل فيكم. فينكم هذوك followers اللي عندهم بزاف؟ انا اللي عجبني نقول الشينويه دار واحد المبادرة زوينه، مشى لتماك قال لهم لا انا بنعطيهم بيديا. عجبتيني هنا ولد الشينويه، واخا تنكونوش متفقين معاك في زعما دوك اللايفات، وكاين كل واحد حر، ولكن تاني جات انا عجبتيني في هاد المبادرة. تا صوفيا طالوني ما عجبنيش داكشي اللي سمعنا شي ديال في تركيا، ولكن عجبني طلع في الانستغرام قال لهم ما تصيفطوش لهاد الناس هادو بحال الزروال، دوك النصابه وهادوك. مزيان، برافو. حسبي الله نعم الوكيل. المغرب ولا حازق حتى لهاد الدرجة باش في دوزيام ورباط تحطوا الكود ديال البنك من بيت تصيفطوها هداك الشيء ما يمشيش لهادوك، غيمشي لهم الجيب، غيمشي لهم الجيب. على ما وليتو حازقين حتى لهاد الدرجة. وزارة تاع الاسلامية سميتها، عرفتي شحال فلوس عندها، شحال الديور دايرها في المغرب؟ مالكم ما تبرعوا تعطيهم الفلوس من وزارة تاع المغرب؟ راه عندكم تبارك الله سربوبو ديال الفلوس، علاش ما تمشيو تماك وتعطيهم بيديكم؟ ولا لا، حاشا لا، حشومه. سيروا نتوما كتبوا الكود باش الناس المغاربة اللي على برا وهنا يصيفطوا لكم وديروا مازال لاباس يا ولاد القحبات. واش غنقول لكم، اخنوش ما كاينش، غائب، حاتقني بلا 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 بلا. وهذوك الناس ما ليهم الله، حسبي الله ونعم الوكيل. دابا داك الدم اللي تبرعوا به الناس غيتخزن في السبيطار ويديروا به لاباس القحام الوزارة تاع الصحة تاع المغرب ولاد القوادات، هذاك الشيء باش غيديروا ما لاباس دوك تبرعات الدم. والوزارة الاخرى غدير لاباس دوك التبرعات اللي كتبوا لكم تحت في دوزيام الرباط اللي تنشوفوا انا دابا في التلفازه، فاتحين ال compte ديالهم خاص ديال النصابه تاع الوزارة الحكومة. قال لك تبرعوا الوزارة واش نتوما تيقتهم دغيا؟ دقحان هما كانوا تيتخاطفوا شحال هادي على الكعب غزالو والكعكع وبيعطيكم من الشهرية تاعتهم، على ما تستحمروا هذوك اللي كاتبين بحال داك الشيء اللي تيتيقوا دوك الهضرة. في هاد البلاد كاين التقواديت، اقسم بالله، واتحمل كامل مسؤوليتي. ما عندكم لا صحه، ما عندكم لا اقتصاد، ما عندكم لا رياضه، اللي فيهم داك النصاب تاع القجع. عجبكم الحال دابا ملي تلغى الماتش؟ حنا مع يتلغى الماتش، ولكن ما عجبهم اصلا. ما عندكم تا كره، تا كره، تا قلوه، والو. حاجة السامعين ماشي اش تيقولوا. الحوز يعني كانت دعوات ودعم يعني. بالنسبة للتحويلات من خارج المملكه، كاتبين لكم واحد ال compte خاص IBAN، اللي عندهم compte يعرفوا هادي. بالنسبة للناس داخل المملكه، ولا القحابي نصاب على الجاد، هنا صندوق خاص بالتدبير الاثار المرتبة على الزلزال الذي عرفته المملكة المغربيه، بالنسبة للتحويلات من داخل المملكة وعاوتاني من خارج المملكه. انتم اللي ديروا لاباس صحة يا ولاد القحبات. على الوزارة الداخلية ديال المغرب ولات حازقه حتى الدرجه، اويلي. هذيك سميتها تاع وزارة الشؤون الاسلاميه، راه اغنى وزارة في افريقيا، في الاحزاب كلهم. وزارة الشؤون الاسلامية والرياضيه سربوبو ديال الفلوس، ما قديتوش تعطيو غير شوية لهاد الناس اللي كاينين في نواحي مراكش. نتوما بدوك الفلوس تاعكم يمكن تهزوا المغرب كامل، وما قدرتوش تعاونوا دوك الناس النواحي شوية تاع اللي كاينين في نواحي مراكش. يا les vampires، يا مصاصين الدماء، ما دمت في المغرب فلا تستغرب. هذا هو عنوان تاع هذا الفيديو اللي درت اليوم، نحطو في اليوتيوب تاعي la chaîne. اودي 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 اودي، هاد الشغل اللي ولينا فيه، اقسم بالله الى الشوهه. نهار الانتخابات تطلعوا بالكاميونات للجبوله، سبيتو مصلحتكم باش ديروا الكات وديروا الفلوس، واما دابا ما قديتوش تسولوا فيهم. المنصوري فاطمة الزهراء، انا كنت تكون عندي ليك انتقاد من قبل، دابا عجبتيني، ولكن من السعديه اللوك جاتني غريبه. علاش ما عاونتيها بزاف؟ واش كاين تماك شي سبب؟ الله اعلم. انا تنشوف تماك ولدها ديما سكران سكران، ما عرفناش حنا، مازال ما عندنا معلومات صحيحه. انا تيبان لي في التيك توك ديما بيلا. واش دوك الفلوس، واش vraiment تيجيها الفلوس كثير السعديه اللوك وتياخذ عليها ولدها؟ الله اعلم. سمعت شي مصادر ما غير صحيحه، ما عرفتش، ما غير رسميه. انا اللي استغربت انا، فاطمة الزهراء منصور علاش ما داتهاش المصحه وعلى حسب الدوله؟ ما فهمتش علاش ما داتش لها هكاك، ولا واش كاين شي حاجة ولا الله اعلم. انا عجبتني ملي واقفة على جال هادشي. ايوا التضامن، كاع الدول صفتوا المغرب بحال المغرب هو الصومال، بحال المغرب هو اثيوبيا. داك الفلوس اللي عندنا حنا كاع ما عندها. قاودي ولا القحبات. راني خليتكم على خير ودوزوا بخير، تنتمنى لكم نهاية اسبوع موفقه. وغدا الاثنين ان شاء الله ثالث يوم من الحداد، وانا لابس الكحل، ثالث يوم وبداية الاسبوع موفقة ان شاء الله اللي غدا. وتنتمنى لكم التوفيق و bon courage. والله يحيد علينا هاد البؤر التسالة تاع الزلزال، ما بقاش يبدا. مع اليوم الصباح سمعنا كانت 4 فاصلة شي حاجة في جهتنا واحد مراكش. والله يحضر السلامة وصافي. كل التعازي لعائلة الضحايا، وهذه هي الدنيا وما عندكم ما ديروا. تشاو.